بسم الله الرحمن الرحيم. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم. كتاب مرقوم. كتاب مرقوم. يشهده المقربون. يشهده المقربون. يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم. نعيم. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك. على الأرائك ينظرون. ينظرون. على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم. في وجوههم نضرة النعيم. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم. يسقون من رحيق مختوم. يسقون من رحيق مختوم. ختامه مسك. ختامه مسك. ختامه مسك. وفي ذلك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون. عينا يشرب بها المقربون. عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين
يضحكون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون بسم الله الرحمن الرحيم وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس
مبلسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك